امشي عدل، عيب من الناس. لا بربك. على هاي سوالفك، ترى ارجع للبيت. بعد وصلنا، لو قالت لي بنص الطريق كان رجعتك. انشب انشب ادبسس. يما اريد العب بالالعاب. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. ما تشوف الولد قاعد تريد يباع على امك؟ يا حبيبي يا قلبي، دباعه صغير، حتى من هذا تغار، شبيك؟ اخ لو مو عيد، حتى باب الحوش ما خليك تشوفي. اقول لك افتهمنا، والله افتهمنا ورب. والله يا الله تشلبيه، عباك راح تطير. دوقي ايش دخله؟ شنو لك جاي تحكي هاي انت؟ لا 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 لا. عمي شنو جاي احكيك؟ مش وجه خابر؟ ما هذا بحق الجحيم. يا حبيبي، هسه كل شيء انت ماخذه على نفسك. انه بيغار على مرتي وهو مطلعها سفري. على كيفك يابا، ايش حكينا وياك عيني؟ انت الظاهر مو محترم. لا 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 لا.